بسم الله الرحمن الرحيم. يا سامع الأصوات وارحم وأنت خير الراحمين. يا مجيب الدعوات وارحم وأنت خير الراحمين. يا موجح الطلبات وارحم وأنت خير الراحمين. يا قاضي الحاجات وارحم وأنت خير الراحمين. يا منزل البركات وارحم وأنت خير الراحمين. يا راحم العبرات وارحم وأنت خير الراحمين. يا ولي الحسنات وارحم وأنت خير الراحمين. يا محيي الأموات وارحم وأنت خير الراحمين. يا مؤتي السؤلات وارحم وأنت خير الراحمين. يا مقيل العثرات وارحم وأنت خير الراحمين. يا رافع الدرجات وارحم وأنت خير الراحمين. يا كاشف الكربات وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. يا أرض ربي وربك الله، أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك. وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لهم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجزها، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك. فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فأعطنيه، وإن كان قد أعطيتنيه فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا سامع الأصوات وارحم وأنت خير الراحمين. يا مجيب الدعوات وارحم وأنت خير الراحمين. يا موجح الطلبات وارحم وأنت خير الراحمين. يا قاضي الحاجات وارحم وأنت خير الراحمين. يا منزل البركات وارحم وأنت خير الراحمين. يا راحم العبرات وارحم وأنت خير الراحمين. يا ولي الحسنات وارحم وأنت خير الراحمين. يا محيي الأموات وارحم وأنت خير الراحمين. يا مؤتي السؤلات وارحم وأنت خير الراحمين. يا مقيل العثرات وارحم وأنت خير الراحمين. يا رافع الدرجات وارحم وأنت خير الراحمين. يا كاشف الكربات وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور
غفور رحيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. يا أرض ربي وربك الله أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لهم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجزها فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهره وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فأعطنيه وإن كان قد أعطيتنيه فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.